ويلكم تو ماي ويب سايت. اكيد طبعا انت حابب تعرف احنا مين وهنقدر نساعدك ازاي. انا طالب في كليه تجاره اسمي ابراهيم دومر. عندي شانل على اليوتيوب اسمها اكونتنج كورس. قناه اكونتنج كورس هتساعدك بكل المعلومات الخاصه بكليه التجاره. هتعرفك كليه التجاره ديت بتتكلم عن ايه، اقسامها ايه، هتعرفك كل حاجه عن الكليه، هتعرفك ازاي تذاكر في الكليه وتكون مؤهل لكليه التجاره، هتعرفك يعني ايه تربيه عسكريه، يعني ايه محو اميه. وبرضه بنشرح على القناه شرح محاسبه ورياضه واحصاء واقتصاد، يعني هنفيدك بكل المعلومات عن الكليه. شوف رأي الناس في قناة اكونتنج كورس والتجارة عموما. ايه رأيك في قناة اكونتنج كورس وايه الفيديوهات او ايه الكورس اللي انت كنت بتاخده؟ يعني احنا على القناة بننزل محاسبة شركات واحصاء وادارة وعمل ادارة ومواد كتير. ايه اكتر مادة انت سمعتها على القناة وفادتك؟ هي اكتر ماده انا خدت محاسبه واحصاء واداره، بس الماده الحلوه اللي عجبتني كانت الاحصاء الصراحه. كنت شرحك حلو فيها بس كان في الفيديوهات حتى بتاعتك، هي بقت فتره عن فتره بقت تتحسن اكتر من الاول، وكان في تطور اصلا من اول سنه وفي تطور معاك اصلا. طب ايه التقدير اللي انت جبته في الاحصاء؟ لا انا جبت امتياز في الاحصاء. طب كويس. طب مادة المحاسبة، يعني المحاسبة بنشرحها بالتفصيل، طب هل استفدت من المحاسبة؟ ما حلاوه المحاسبه اللي بتشرحها برضو ان بتقول نفس اللي الدكتور بيقوله، بتقول نفس المحاضرات وبتقول نفس الدكتور، فبتبقى المعلومات تبقى يعني بالظبط اللي هي. والله العظيم يا جدع، الجدع ده بيسمع حاجات غريبة عمال يقول لي ده صحيح يا جدع. هو انت قلت ايه انت، ولا عملت ايه انت، ولا انت قلت ايه، ولا عملوا لك ايه انت؟ طب انت طبعا عارف القناة، ايه اكتر حاجة عجبتك يعني انا بشرح محاسبة واقتصاد وادارة وعامل رياضة واحصاء، ايه اكتر حاجة؟ احسن حاجه انت بتشرحها العملي. عامل ايه بقى يعني ايه؟ عملي اي ماده، اقتصاد في الترم الاول في اولى لما كنت بتشرحه، محاسبه دايما بتشرحها حلو، دايما العملي بتاعك بيبقى حلو في اي ماده. طب اسم القناة اصلا اكونتنج كورس، يعني كورسات محاسبة. المحاسبة انت شايف انا متميز فيها ولا ايه اكتر انا متميز، يعني اكتر مادة متميز فيها؟ اكتر ماده متميز فيها هي المحاسبه. اتفضل. طب حالا برضو اخر حاجة عايزين نعرفها، ايه اكتر مادة توجهها للناس ان هم يسمعوها بجد على القناة؟ يعني ايه اكتر مادة ترجح ان الناس تسمعها؟ ايه المحاسبه، بس عايزين تسمعوا له محاسبه. يعني طب حالا كلمة بجد، يعني انا بشرح له وبرضه بيسمع الفيديوهات على القناة، ايه اكتر مادة، بص للكاميرا وقول لي ايه اكتر مادة توجهها للناس وتنصح الناس ان هم يسمعوها على القناة؟ والله يا ابراهيم، يعني انا من متابعتي ليك تمام، وانا يعني عارفك من البدايه وبدايه القناه خالص تمام، وكنا بادئينها سوا. فانا يعني اكتر المواد اللي انت فعلا كفاءه فيها هي المحاسبه تمام، وعشان كده انت اخترت اكونتنج كورس بسبب المحاسبه. ودي كانت ان هي عندك محاسبه تمام. وانت دايما بشوفك في تطور، يعني النهارده مش شبه بكره، مش شبه امبارح. طب مثلا دايما حالاً بتطور. برضك في غير المحاسبة، في حالا غير المحاسبة الرياضة والاحصاء والاقتصاد، هل الفيديوهات دي برضو كويسة؟ يعني استفدت منها ولا يعني المحاسبة افضل حاجة بس الفيديوهات الباقية هل استفدت منها على القناة ولا لا؟ او برضه انا استفدت منك في بعض العملي بتاع الاداره، لانك بتشرحه كويس جدا تمام. لكن الاقتصاد انا بصراحه يعني مش بتفرج عليك في الاقتصاد، وما حتى في الامتحان ما بتابعكش خالص، ولا انا يعني مش بيبقى مش يعني، فما اعرفش انت محتواك ايه في الاقتصاد. والرياضه برضك يعني لحد ما كويس، لكن انت بروفيشنال جدا في المحاسبه تمام. واتمنى ان الناس تتابعك فعلا، لان انت شخص مجتهد، ودايما يعني حتى نصايحك في مجال ريادة الاعمال كويس جدا، وربنا يوفقك يا صاحبي. شكرا. المادة السهلة بالنسبة لك برضو؟ محاسبه بفضلك، يعني ان شاء الله المحاسبه كان جميل قوي. ايه رأيك في قناة اكونتنج كورس وايه اكتر مادة كويسة على القناة وتنصح الناس ان هم يتفرجوا عليها؟ اكتر ماده طبعا اللي هي المحاسبه تمام، وانت كنت صراحه كنت مؤدي اداء حلو فيها. محاسبة شركات صح؟ محاسبه الشركات تمام، كنت مؤدي اداء حلو فيها في الاول، طورت مع نفسك وبقيت حلو، فانا استفدت منك الصراحه وفهمت منك. الحمد لله. طب لو واحد عايز يخش كلية تجارة تنصحه تذاكر ازاي وتوجه له رسالة؟ انصحه ان هو يبدا ياخد كورسات شويه وماشي ويبدا ياخد شويه فيديوهات ويفهم ويبدا يذاكر شويه مع نفسه كده. شكرا صاحبي وربنا يوفقك. يا رب.
انت كطالب في كليه تجاره تمام. ماشي، واحد عايز يخش كليه تجاره تنصحه بايه عشان يكون طالب فيها مجتهد؟ عشان يكون ايه؟ طالب مجتهد. والله هو اول حاجه لازم يحضر طبعا في الكليه والكورسات طبعا اللي هي او السكاشن. لو هو مثلا مش هيحضر ياخد كورسات بره، بس دي ما هحبذهاش برضو لان الدكاتره بتوع الكليه دكاتره محترمين، والعميد برضو شايف شغله على اكمل وجه. العميد هاني الشامي طبعا لكل الاحترام والتقدير، ودكاتره ممتازين صراحه ما حدش يقدر يقول كلمه غلط. طب احنا على القناه بنشرح مثلا محاسبه ورياضه واحصاء واقتصاد، تمام. ايه اكتر ماده تنصح الناس ان هم يتفرجوا عليها والقناه متميزه فيها؟ والله اكتر ماده طبعا على حسب كل واحد عايز يتفرج على ايه. يعني انت مثلا كنت بتتفرج على ايه؟ انا اكتر حاجه طبعا المحاسبه والشغل العملي والرياضه طبعا، ده الكلام ده في سنه اولى طبعا. لكن دلوقتي طبعا الوضع برضو بنتفرج عليه، بس الوضع اختلف شويه بقى لان المواد اتغيرت، فما عادش شغل اللي هو ايه عملي كتير يعني برضو. كنت شارح الترم ده حوالي مادتين بس، امال في فرقه اولى كنت شارح مواد كتير. بالظبط كده، هو ده الكلام. شكرا يا صاحبي وربنا يوفقك. ماشي، وجه لنا رساله من غير ما نقول اي حاجه عنك، وجه لنا رساله للطلبه اللي داخله جديده تعمل ايه لو عايزه تكون ايه زيك. انا لا اذكر تمام. طبعا انا اقل الناس في الكليه طبعا. علي الطلاق كده. وبشكر اخويا ابراهيم دوما على الكلام الجميل او الكلام الذي يضمره في ضميره ولم يفصح به. احب اوجه رساله للناس اللي داخله، طبعا في اللي عايز يجيب تقدير، في اللي عايز يقضيها، في اللي عايز يلعب. انا هركز على الناس اللي عايزه تجيب تقدير لان اللعبه ما فيش اسهل منه. يعني الناس بص انا عايزك دلوقتي تعمل ايه؟ تنصح الناس ازاي يذاكروا، يعني الطريقه اللي يذاكروا بيها ويركزوا ايه المواد اللي يركزوا عليه وايه المواد اللي مش شرط يركزوا عليها يعني كده. طيب هو احنا اولا هنركز على كل المواد بس بتختلف في المده. يعني انت عندك اول لما تدخل الكليه تركز على العملي، عندك ماده محاسبه فيها عمليات حسابيه، فيها قوانين، فيها كلام من كده لازم تدرب نفسك عليه. وعندك الرياضه وعندك عندك اقتصاد في عملي، اداره قسم الاداره في عملي، فانت تركز على الحاجات اللي عامله. عندك بقى حاجات نظري بحت، النظري البحت دي انت مش هينفع في اول الترم تذاكره، لا انت هتركنه اخر شهر مثلا او اخر شهر ونص على حسب مقدرتك في تحصيله. تمام. احنا مثلا قناه اكونتنج كورس بنشرح مواد المحاسبه وفي مواد رياضه وفي مواد احصاء. تنصح الناس اللي داخله اولى يذاكروا ايه اكتر ماده على القناه انت بالنسبه لك ماده كويسه وبشرحها بالتفصيل؟ يعني بنشرح محاسبه ورياضه واقتصاد وكده. انا طبعا برجح وارشح الاستاذ الدكتور ابراهيم دومه اللي هم تتابعوا العمل. اولا انت مصدرك الاول يبقى الدكتور الكليه طبعا دكتور الماده، ولكن فيما بعد انت الدكتور شرح حاجه وقعت منك انت طبعا مش هتعرف توصل لدكتور الكليه. في دكتور زي الاستاذ ابراهيم دومه هتقدر تتواصل معاه هيشرح لك اللي انت عايزه، بجانب اصلا انك هتلاقي الفيديوهات موجوده على القناه. ممكن تلاقي نفس الافكار بنفس النقطه اللي انت عايزها وممكن ما تلاقيهاش، بس انت ادخل اساله الاول قول له يا ابراهيم. حاجه يكون عارف المحاضرات. باختصار هقول بقى اهم حاجه انك تدخل اول لما تدخل الكليه مثلا الناس اللي داخله جديد ان شاء الله لازما تكون معاك المحاضرات، لازما يكون معاك المحاضرات حتى لو مش هتذاكرها بس لازما يكون معاك المحاضرات لانك فيما بعد هتحتاجها ازاي. برضه كعطيه السكاشن. لا انا ما حضرتش ولا سيكشن فما اقدرش اقول. صدقني انا لو اعرف اقول لك، انا ذات نفسي مش عارف. السكاشن برضه كشباب مهمه جدا عشان بتضم عملي واسئله كتيره منها بتيجي في الامتحان. السكاشن طبعا مهمه جدا بس لو انت واحد مظبط العمل ومش محتاج تنزل هتنزل. عايز اعرف في ايه؟ ايوه ايه في ايه؟ انتوا ايه واحنا مين ودول ايه ودول ايه؟ فأهم حاجة الواحد يركز على المحاضرة ثم يركز على المواد العملية اللي بتتشرح، يعرف الحاجة اتحلت ازاي. النظر البحث بقى قلت لك هتسيبه للآخر، يعني شهر قبل الامتحان بشهر ونص شهرين تبدأ تدرب نفسك الأسئلة هتجيلك ازاي في الامتحان. تاني الأسئلة هتجيلك ازاي في الامتحان، تعرف السؤال هيجيلك مقالي يبقى مذاكرتك هتبقى قايمة على المقال، هيجي اختياري يبقى مذاكرتك هتبقى قايمة على مذاكرة الاختياري. لو انت يعني بصمج على قد ما تقدر تمام، مش بصمج يعني ايه تذاكر البصمجه دي في المواد اللغه تمام، انما المواد الاختياري هتقرا النظري صح كده، هتقرا النظري وهتلاقي الدنيا حلوه يعني. تعال سيف اقول لك سؤال يا سيف معلش، ايه التقدير اللي انت متوقع تجمع ان شاء الله السنه دي؟ باذن الله مقبول مع مرتبه الشرف، اهم حاجه. شكرا. شكرا عطيه وربنا يوفقك.
بس كده لا، ده في الصيف كمان بنقدم لك تدريبات مجانا، بنعرفك ازاي تطور نفسك، وبنعرفك ايه المعلومات او ايه السي في او ايه الكورسات اللي انت تاخدها في الصيف عشان تكون مؤهل. انضم لقناه اكونتنج كورس وهتلاقي التعليق تحت. بفضل من الله بنساعد 4000 شخص على الشانل، وبنساعد 20000 شخص على جروبات في جميع الفرق. فانضم لكل جروب خاص بيك، انضم لو انت في فرقه اولى او ثانيه او ثالثه او رابعه. مش كده وبس، لا ده احنا عندنا كمان قناه على التليجرام اسمها فري كورسز. اول حاجه تدريبات البنوك المجانا، ثاني حاجه كمان بنقدمها لك وهي تدريبات في الشركات مدفوعه وغير مدفوعه. بيتخرج كل سنه من كليه تجاره 60000 شخص. انت فين من ال 60000 ده؟ رقم هتلاقيه تحت هيساعدك باذن الله. اشترك في قناه اكونتنج كورس، انضم لكل جروب خاص بيك عشان بنحل الشتات، بننزل لك محاضرات وسكاشن، وانضم لقناه التليجرام الفري كورس عشان هننزل لك باذن الله تدريبات البنوك والشركات المجانا والمدفوعه، وكمان هنقدر نساعدك ان انت تعمل سي في كويس لنفسك. وما تنساش تابع البيج الخاصه بيا على الفيس عشان باذن الله باستمرار هننزل لك حاجات او معلومات كتيره هتثقفك في سوق العمل، هنأهلك علميا وثقافيا. فتابع البيج على الفيسبوك، تابع القناه، تابع الجروبات وانضم للجروبات، ورقمي تحت. لو انت عايز اي حاجه في اي وقت انا تحت امرك وهساعدك هتروح كورسات فين، تأهل نفسك ازاي. وشكرا لاستماعكم وشكرا لزياره الويب سايت الخاص بي. ونلتقي في فيديوهات على اليوتيوب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.